السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله ديما تكونوا على خير وبخير. وانتم كتشاهدوا هذه الوصفه اللي غادي نصور معكم. رجعت لكم بوصفه واحده اخرى ان شاء الله فعاله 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 يا البنات. بصراحه غزاله. الوصفه كتكون 3 ديال المكونات. بصراحه ما تستغناوش عليها يا البنات. فنه الكحه. انا دابا راني كنصوبها لراسي، انا كنصوبها بصراحه. منين كتجيني الكحه كنصوبها غزاله. لفت المحفور وهذا سكينجبير خضر ديال العرق وليمونه والقرنفل. قلت لكم 3 ديال المكونات، 4 ديال المكونات، 4 ديال المكونات. راه غير اختكم راها مدوخه. غادي نقي هذا السكينجبير، نقطع غير الطرف اللي غادي ندير، ما غنديروش كامل. غنحتفظ بهذا الطريف هذا. درت الماء طيب، غنقي هذا السكينجبير. غندير غير القياس، ما غنديرش بزاف باش ما يبقاليش. خصني غير بحال دابا من اليومين ليومين ولا 3 ايام نصوبو. هاد الوصفه غزاله لهذا البرد، سخونه. هاد الترويحه الليمون فيه فيتامين سي، صالح للبرد. السكينجبير عاوتاني سخون. هاد القرنفل حتى هو سخون، زوين لهاد النزله ديال البرد بصراحه. ما تستغناوش عليه. هاد القشيرات هذا نقدروا نحكوهم، نعاودوا نطحنوهم مع مويها ونصبوا بهم. هاد القشيرات هادو اللي بغى ما يضيعهمش راه ما غيضيعهمش. غادي نقيو هاد الحبه ديال اللفت. واللفت البنات مفيد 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 بزاف سميتو الكحه بصراحه غزال. انا دابا غنديرو مع السكينجبير، واللي بغى يصوبو غير هكاك مع يحكو ويديروا شويه ديال العسل. اللي عنده العسل البلديه الحره يبيتو مع شويه ديال العسل، والصباح يديروا يشربوا باش كتطلق داك اللفت مع داك العسل. واللي ما عندوش العسل وخا السكر سنيده يديرها معاها. عندنا هاد الليمونه، نحيدو دابا هاد القشيرات. غادي نغسلهم بشويه ديال الماء سخون حتى الا كان شي وسخ ولا شي حاجه يتحيد. نضفناهم بميه سخونه. غادي نجيب هاد الكاسرونه هادي، غادي نحك هاد الحبه ديال اللفت، غادي نحكها هي براسها، ما غنحكهاش كامله حيت غادي ندير الوصفه صغيره، ما نكثرش منها بزاف. واللي بغى بحال دابا غادي يحتفظ بها في الثلاجه، يدير حبه ديال اللفت كامله ويدير الطرف ديال السكينجبير كبير وليمونه يديرها كامله. انا ما غنقطعش الفيديو، غادي نصوب معكم الوصفه، ما غنقطعش في مره.
هي ما درتهاش كامله. شحال حكيت منها. غادي نحكو هاد الطريف ديال السكينجبير. كيجي شويه صعيب الحكان، فيه داك الزغل ديالو، داك فيه داك الزغب اللي كنصيبوه ملي يكون يابس، كنصيبو فيه داك الصغيبات بويض. هو بالنسبه مفيد بزاف للنزله ديال البرد. ولا بعد هاد الامراض اللي كدور وهاد الشيء، الانسان يصوب هاد الوصفه هذه كل ساعه يشرب منها، راها كتنجم بزاف ديال الامراض. هاد الترويحه مع هاد الكحه، هاد حتى كنلقاو راسنا كنكحو، ما كتسيبش الدواء ديال عيينا بالدوايات ديال الفرماسيان. حتى الدواء ديال الفرماسيان كينفع، ولكن ينفع جهه ويضر جهه. ايوا ان شاء الله هاد الوصفه اللي غادي نصوب معكم تنفع، جربوها وتنفعكم. وما تنساوناش في اللايكات، وتبارطاجيو هذا الوصفه مع الخوت والحباب، تعم الفائده، وطلع القناه، تزيد القناه لقدام، باش نفيدوكم ونفيدو ونستافدو. ترى حنا نتوما كتستافدوا من حاجه وحنا كنستافدوا حتى حنا، كلشي كيستافد. باش نقلبوا على وصفات وحدين اخرين، وصفه اللي تنفع. انا الوصفه راه كنصوبها، الا صوبتها راه كنصوبها لراسي، كنديرها انا راسي هي الاولى. غادي ندير شويه ديال القرنفل، غنغسلو من الغبره، ها هو غنشلو حتى هو بميه سخونه. نزيد كنشي غبيره تعيد منه، ها هو غنصفيه. غادي نديرها في هاد القرعه ديال الدجاج، ها هي. خوي عليها شويه ديال الماء طايب. انا درتها مع السكينجبير ودلفت، خليهم يباتوا يطلقوا. انا نغلقها.
غادي نخليه هكا حتى يبرد شويه، غادي نشرب منه. واللي بقى غادي نحطوه في الباب ديال الثلاجه، كل ساعه كنشرب منه داك نص كاس. على الله البنات تجربوه وتجربوا هذه الوصفه ليكم ولوليداتكم، وبصراحه وصفه تستاهل تجربه يا البنات، روعه يا البنات، تستاهل تجربه. نتمنى من الله تجربوها وتنفعكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، ونجيبو وصفه واحده اخرى اللي تفيدنا وتفيدكم وتفيد الجميع.